مرحبا، أنا هيلينا الصايغ. أنا مستشارة ومدربة إرشادية. كل أسبوع بنزل فيديو عن موضوع معين. اليوم رح أحكي بموضوع هي أول مرة بحكي فيه عن العلاقة الزوجية، عن الحب بالعلاقة الزوجية اللي هو 5 لغات للحب. إحنا بنفكر مرات إنه أزواجنا ما بيحبونا لأنه مرات ما بنكون عارفين إيش اللغة اللي عم بيستعملوها. ولكن قبل ما أبدأ عن هذا الموضوع بدي أحكي إشي مهم، إنه إحنا ببداية العلاقة حتى لو إنه زواج تقليدي أو أول مرة بنتعرف على الناس، بنفرز بالجسم هرمون اسمه هرمون الأكسيتوسين. هذا الهرمون هو هرمون الحب، بيخلينا ما نشوف تمام، حتى في بعض المرات بنحكي بيعمي يضوي الإنسان، بيخلينا ما نشوف الناس على حقيقتهم بأخطائهم، أو ممكن نشوف سلوكيات معينة عندهم بس إحنا بنحكي يلا معلش مش مهم، هذا إشي عادي أو بتغيروا. وبعد الزواج ما بيروح الحب زي ما الناس بتفكر، ولكن شكله بتغير والأكسيتوسين بيبدأ يخف بالجسم، فمنصير نشوف أشياء ما شفناها من قبل أو اعتقدنا ما شفناها من قبل، فنفكر إنه ضحكوا علينا، كذبوا علينا، ولكن هذا غير صحيح. يمكن هاي الأشياء كانت موجودة بس إحنا ما اهتمينا لها. أو ممكن إشي تاني مهم نعرفه، إنه بالبداية الإنسان لما يكون بحب بيكون بيتصرف بطريقة معينة. لما يخف هرمون الأكسيتوسين بيصيروا يتصرفوا بالحياة الزوجية زي ما هم تعودوا من أهلهم، زي ما شافوا من أهلهم. فمنلاقي في أطباع تغيرت مش لأنه كذبوا علينا، ولكن البرمجة الموجودة بالعقل اللاواعي هي اللي بتنتصر بهذا الوضع، لأن الأكسيتوسين بدأ يخف. شو بدنا نعمل لكن بالحياة الزوجية؟ إحنا بدنا نعرف إنه إحنا دايماً بنعطي شو بنحتاج، ما بنعطي شو الشخص التاني بحتاج. فأنا بحتاج كلمات الحب، بعطي كلمات الحب، بحتاج اهتمام، بعطي الاهتمام، ولكن الآخر يمكن إنه بحتاج إشي تاني، فبنضغطه. إذا هو ما بده الاهتمام نضغطه لما نعطيه الاهتمام، والعكس صحيح. فشو بدنا نعمل؟ في كاتب مشهور اسمه جاري تشابمان كتب كتاب كتير حلو عن 5 لغات للحب، وبحكي عن إنه الواحد بيقدر يعرف شو نوع الحب. بآخر الفيديو رح أحط لكم اللينك عن كيف هو بيقترح الواحد يعمل استبيان لنفسه عن يعرف شو نوع الحب إله وشو نوع لغة الحب الشخص اللي مقابله عماله يتصرف فيها. إيش هم 5 لغات الحب؟ عنا اللفظي واللغوي، عنا الخدمة، الوقت، الهدايا، والتعبير الجسدي. هدول هم ال5 لغات. بالبداية بدي أحكي عن اللفظي اللي هي كلمات الحب أو كلمات الثناء، كلمات المديح أو الاعتذار، الاعتراف، أو أحكي يعطيك ألف عافية، أو هو يقول لي أنا ما قصدت أحكي هيك. هاي هي لغة الحب. مش ضروري بس واحد يحكي للتاني أنا بحبك إنه تكون هي اللغة اللفظية. الوقت اللي بنقضيه مع بعض هي الاهتمام قد ايه انا بهتم فيهم، قد ايه انا وانا قاعده معهم وبحكي معهم بطلع بعينيهم، او عم نحضر تلفزيون بقعد جنبه او بيقعد جنبي. هذا هو الوقت اللي بنقضيه مع بعض. او ان مثلا هو عماله يشتغل بمكان انا هقعد جنبه واجيب كتابي واقرا جنبه واحنا قاعدين مع بعض. هاي لغه من لغات الحب. اذا هو بيشوفني قاعده بشتغل او بالمطبخ او بدرس الاولاد وقاعد جنبي، هذه هي احدى لغات الحب. الهدايا هي هدايا معنوية ومادية. ممكن أنا بعرف إنه بحب التفاح الأخضر، جبت معي تفاح أخضر، هذا هو الحب. أو أكتب كارت أعبر فيه عن تقديري إله، أو هو يجيب لي هدية بعرف إني أنا عم بدور عليها، أو يجيب لي ورد، أو يعطيني أو يعمل لي خدمة معينة هو بعرف إني أنا مبسوطة معها، مثلا مقابلة بمكان معين، أو يتواصل مع أقربائي عشان بعرفوا إني أنا اشتقت لهم. هاي هي إحدى لغات الحب. النوع الرابع للحب هو الخدمة اللي بنقدمها لبعض، بنساعد بعض، بنوقف مع بعض. ممكن أعمال المنزلية نعملها مع بعض، أو حدا فينا يوصل أولادنا عن التاني، أو نعزم حدا بس لخدمة، مثلا أعمل خدمة للعمل لزوجي. أي إشي بدل إني أنا بهتم لأمره وبحبه. واللغة الخامسة هي التعبير الجسدي. لما اثنين يحتضنوا بعض، يلمسوا بعض، يمسكوا ايدين بعض، يطلعوا بعينين بعض، هاي لغة كتير حلوة. ومش غلط لو بتكون قدام الأولاد، لأنه حلو الأولاد يشوفوا هذا التعبير عن الحب بين الأزواج. فإحنا علينا نعمل 4 أشياء بسيطة. أولاً أعرف اللغة تاعتي، وثانياً أطلب من زوجي إنه يعبر لي عنها، وثالثاً أعرف اللغة تاعته أو أسأله إيش اللغة اللي بيحب يسمع فيها الحب، أو أنا أكتشفه، والإشي الرابع أقدم له إياها. مرة تانية بدي أحكي إنه في هذا اللينك اللي هلأ عم بيظهر قدامكم 5lovelanguages.com/profile، تقدروا تعرفوا إيش اللغة تاعتكم وإيش اللغة تاعت أزواجكم.
بتمنى لكم حياة مليئة بالحب والحنان والعطاء، اللي فيها بتعيشوا مرحلة كتير حلوة بحياتكم الزوجية مهما كانت فترتها، لأنه الحب مش أولها، الحب طول العمر وبزيد عش سنة 20 والسنة 30 والسنة 40 وإن شاء الله السنة 50 اللي أنتوا فيها مع بعض. وبشوفكم المرة الجاية.